بعد مرور عامين تقريبا على فيروس كورونا، قد تلوح في الأفق أخيرا نهاية هذا الوباء. يقول الخبراء أن فيروس كورونا من المرجح أن يفقد الكلمة وباء أو جائحة في وقت ما من عام 2022، وهذا الأمر يعود بحد كبير إلى ارتفاع معدلات التطعيم العالمية، بالإضافة إلى تطور الحبوب الدوائية المضادة لفيروس كورونا أنتي كوفيد بيلز، والتي سوف تصبح أكثر انتشارا في العام المقبل. أضاف الخبراء أيضا بأن فيروس كورونا سيصبح فيروس أو مرض متوطن، بما معناه بأنه سيتركز وجوده في مناطق أو دول معينة بشكل دائم دون تأثير خارجي على دول أو مناطق أخرى، ومع الوقت سوف تنخفض شدته وسوف يطوى وينتسى مع استمرار الحياة العادية، مثل ما حصل سابقا مع فيروسات كالإنفلونزا الإسبانية في عام 1918 وإنفلونزا الخنازير في عام 2009. لكن هذا الأمر لا يعني أن هذه الفيروسات تلاشت خطورتها، فالإنفلونزا الموسمية تقتل ما يقارب 650 ألف شخص سنويا لحد هذا الوقت، وهذه الخطورة سوف تبقى موجودة في فيروس كورونا، وفي حال عدم ظهور أو حصول أي تطورات جديدة أو كبيرة عليه فإننا سوف نعود إلى الحياة الطبيعية. كورونا المتوطن لن يتحكم في القرارات اليومية من ناحية العمل من المنزل على سبيل المثال، أو الدراسة عن بعد، أو حتى على مستوى الإغلاقات للأماكن العامة والترفيهية وغيرها من المعوقات الاجتماعية التي نعاني منها في هذا اليوم. فبمجرد تحوله إلى مرض متوطن فسوف يصبح كغيره من الأمراض المنتشرة في العالم، والتي قد تكونت لدينا مناعة ضدها مع مرور الوقت، وبالتالي قلت خطورتها كثيرا عن وقت انتشارها، بالإضافة لتصنيع اللقاحات الذي أدى إلى الحماية من حصول أعراض خطيرة وقلل نسب الدخول إلى المستشفيات. والكورونا رح يصير زيه زي أي مرض جهاز تنفسي ثاني، بيجي وقت في السنة حالات الإصابة فيه بتزيد، وعلى الأغلب في وقت الشتاء، بمعنى أن مواسم كوفيد والإنفلونزا يمكن أن تتزامن بانتظام مع مرور الوقت. يقول شون ترولوف، أخصائي الأوبئة للأمراض المعدية في كلية جون هوبكنز بلومبرغ، أنه إذا أصبح فيروس كورونا موسميا فإن ارتداء قناع الوجه فيس ماسك في وسائل النقل العام وفي الأماكن المغلقة وحتى داخل المكاتب أمرا طبيعيا في الموسم الذي يظهر فيه الكورونا، كما يمكن لاستراتيجيات الوقاية المألوفة الأخرى أن تبقى موجودة، مثل غسل اليدين بانتظام والحفاظ على مسافات الأمان في البيئات عالية الخطورة. فحوصات فيروس كورونا كالبي سي آر قد تصبح بأسعار معقولة بالإضافة لسهولة الوصول إليها، وهو موضوع مهم لأن الكثير من الأمور في وقتنا الحالي تتطلب منك هذا الفحص، سواء في العمل أو في التعليم أو لمناسبات وزيارات معينة، والتأخر في عمل هذا الفحص أو الحصول على النتيجة في الوقت المناسب قد يسبب لك الكثير من المشاكل. الجرعة المعززة السنوية قد تصبح حقيقة، فهنالك فرصة كبيرة لحدوث هذا الأمر، وهو أمر مشابه للقاحات الإنفلونزا والتي يتم أخذها عادة سنويا، وهذا أمر جيد خصوصا إذا استمر ظهور سلالات جديدة لفيروس كورونا، فبالتالي يمكن تصميم جرعة معززة كل سنة مخصصة للسلالة الطاغية في تلك الفترة. وبالنهاية سوف تزيد أعداد الأطفال المسموح لهم بتلقي لقاح كورونا. في الشهر الماضي أصبح مسموح للأطفال من عمر 5 إلى 11 في تلقي لقاح كورونا، وتم إعطاء أكثر من 7 ملايين جرعة لهم لحد هذه اللحظة. ولكن إذا كان لديك أطفال دون سن ال5 فقد تتساءل متى ستتوسع قابلية التطعيم لتشمل هؤلاء الأطفال الصغار، وهو موضوع يتم دراسته حاليا من قبل الخبراء من خلال تحديد كمية مناسبة من جرعة لقاح كورونا لهذه الفئة العمرية. وهذا التحديد مهم جدا لأنه لا نريد إعطاء الطفل جرعة زائدة عن الحد قد تسبب أعراض جانبية غير مرغوب بها، ولا جرعة قليلة قد لا توفر له الحماية الكافية ضد الفيروس. وتتوقع شركة فايزر الحصول على بيانات عن لقاح كوفيد في هذه الفئة العمرية بحلول نهاية العام. وإذا استفدت من المقطع اعمل لايك واشترك بالقناة وفعل زر الجرس لحتى ما يفوتك أي موضوع جديد بخص صحتك. نتمنى الصحة والسلامة للجميع. شكرا لكم.